تخيل ان في انسان آلي يقدر يفكر ويتعلم ويبدع زي البني ادمين بالظبط، ويمكن احسن كمان. انسان آلي ما بينساش وكل يوم بيطور من نفسه. الموضوع ما بقاش خيال، الذكاء الاصطناعي ثورة بتغير في حياتنا كل يوم عن اليوم اللي قبله. فهل الذكاء الاصطناعي اهم اختراع للبشرية في التاريخ الحديث، ولا الاختراع اللي هيقضي علينا كلنا؟ تابع معايا الفيديو للاخر وهتعرف كل حاجة. الموضوع بدأ سنة 1951 لما عالم الرياضيات كريستوفر ستراشي طور أول برنامج ذكاء اصطناعي، وده كان برنامج بسيط كده بيقدر يدوب يلعب لعبة بسيطة. وبعدها بكام سنة العلماء عملوا مؤتمر دارتموس، وفي المؤتمر ده حطوا أسس الذكاء الاصطناعي كنظام يقدر يحاكي ذكاء البشر. ويدوب في الستينيات عملوا الروبوت شافكي اللي كان بيقدر يحاكي بعض من ذكاء البشر بواسطة كاميرات وأجهزة استشعار دقيقة جدا. انما البداية الحقيقية للذكاء الاصطناعي كانت سنة 1996 لما شركة IBM طورت الروبوت ديب بلو اللي قدر يهزم بطل العالم للشطرنج جاري كاسباروف. وده كان تطور غير مسبوق، لان لعبة الشطرنج دي لعبة معقدة جدا وبتحتاج لذكاء شديد عشان تلاقي افضل نقلة لكل شكل. اي نعم، هما لعبوا كذا جولة والمجموع النهائي كان لصالح كاسباروف، لكن في النهاية الروبوت قدر يهزمه ويتعادل معاه برضه في جولات منفصلة. عشان تقدر تستوعب شكل الذكاء الاصطناعي وقتها، فالكمبيوتر ده كان ارتفاعه حوالي مترين ووزنه اكتر من 700 كيلو. حاليا الموبايل اللي انت شايله في ايدك ده لا يتعدى ال 200 جرام، وبيدعم كل اشكال الاي اي. وفي الكام سنه اللي فاتوا دول بدات تظهر برامج ذكيه جدا زي سيري واليكسا، واخيرا شات جي بي تي اللي كلنا عارفينه طبعا، واللي طورته شركه اوبن اي اي، وكان اول ظهور ليه سنه 2018. وده حرفيا الثوره بعينها، برنامج بيقدر يتكلم معاك ويفهمك وبيرد عليك زي البشر بالظبط. وبرامج تانية بتقدر تعمل صور وفيديوهات، بتقدر تترجم اللغات وتكتب روايات كامله وتالف موسيقى كمان لو حابب. وكل يوم عن اللي قبله الذكاء الاصطناعي بيتطور، وفي كلام انه هيكون في جائزة نوبل سنويا مخصصة لمطورين الذكاء الاصطناعي بسبب التغيير المهول اللي عمله في حياتنا. فيا ترى ايه مستقبل الذكاء الاصطناعي؟ ايه التوقعات وايه اللي ممكن نشوفه في المستقبل؟ متوقع الايام الجاية تطوير ذكاء اصطناعي اذكى ومستقل اكتر، ويقدر ياخد قرارات من نفسه من غير اي توجيه. متوقع انتاج روبوتات كتير بحيث تسهل حياة الانسان، حاجة كده زي مسلسل النهاية ليوسف الشريف. وبالفعل ايلون ماسك بيعرض روبوتات بتقدر تساعد في شغل البيت بسعر 30,000 دولار، يا بلاش. وكمان متوقع في السنين الجاية ان وظائف كتير هتختفي وهيقوم بيها الذكاء الاصطناعي، او على الاقل هيقوم بالدور الصعب فيها زي الطب والصيدلة والمحاماة. وعلى سيرة الطب، فحاليا بيطوروا روبوتات تقدر تشخص الامراض بل وتختار العلاج المناسب لكل مريض بناء على جيناته. وكمان حاليا في تقنيات ذكاء اصطناعي بتتنبأ بحدوث الكانسر قبلها ب5 سنين. ومش بس كده، وفي كمان روبوتات الجراحة اللي بتوجيه بسيط من الدكتور تقدر تعمل عملية كاملة. السؤال المهم دلوقتي، هل ممكن الذكاء الاصطناعي فعلا يسيطر على العالم ولا ده اي كلام؟ مع التطور المستمر ده للذكاء الاصطناعي هيقدر يتحكم في الانترنت، وبالتالي هيتحكم في الرأي العام. هيبقى صعب علينا نميز بين ايه الاخبار الحقيقية فعلا وايه الاخبار المزيفة. وده طبعا هيكون موجه من ناس هي اللي متحكمة في الذكاء الاصطناعي. علماء كتير حذروا من الذكاء الاصطناعي ومن انه ممكن يكون تهديد حقيقي لوجودنا، بس انا في رايي الشخصي انه الكلام ده بعيد جدا عن المنطق، لان اللي بيحرك الشر في البشر هي الرغبه والشهوات، وده مش موجود في الذكاء الاصطناعي. انا شايف ان الذكاء الاصطناعي هيكون مجرد اداء لينا، واحنا اللي هنحدد اذا كان هيكون مضر لينا ولا لا. وبس كده يكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبك متنساش لايك واشتراك عشان تشوف كل ما هو علمي على القناه.